مرحبا شباب، شلونكم؟ شلون صحة؟ ان شاء الله بخير. اليوم عندنا موضوع مهم اللي انتشر خلال هاي الفترة، فترة الصيف، الفاش بالطيور. اغلب الطيور اللي ينصابن بها هي طيور الحب، الكنار المغرد، الفناجس، zebra يعني ال finch. تستخدم هذا السبري، هذا ترشه بالاعشاش اول ما تطلع الطير وترش الاعشاش من هذا السبري، خلال ساعة او ساعتين ترجع الطير. وتستخدم ذني النوعين من القطرات، هاي الافرمكتين او البوتومك. هاي تخلي لهن قطرة واحدة على الرقبة، من هاي او من هاي، حتى الطيور يبتعدن عن هذا المرض، واغلبه قاتل للطير. والله يحفظكم ان شاء الله.